السلام الله عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم يوسف اوتو ماروك. ها واحد البياسه اللهم بارك، المحبوبة ديال الجماهير تبارك الله، تويوتا كورولا، الصح والعمل اللهم بارك. ركب انت والوليدات وسافر وجول المغرب كامل اللهم بارك، وما عمرك تهز ال capot. معانا اللهم بارك تويوتا كورولا موديل 2005. صباغه d'origine، فيها الروتوشات، والحديد القديم راه هو هذا، الزيزون على 4، la clim. طوموبيل نقية اللهم بارك. هذا اللهم بارك. تويوتا كورولا اللي بغى يقضي الغرض راه كتواجد في مدينة أولاد تيما، وهو راه معروفين بالتويوتا تبارك الله، فين ما كانت في المغرب تياخذوها تبارك الله، فين ما كانت تيمشيو يجيبوها، لانهم عارفين الصح والعمل اللي كاين فيها تبارك الله. pneus راه فيها جداد، jantes aluminium، موديل 2005، ال kilométrage ديالها احنا غنشوفو. تبارك الله ضربة 400,000. والتويوتا اللهم بارك راه تكون ضربة حتى 600,000، راه ما كتبانش ليها اللهم بارك. الموتور كلشي راه كيكون فيها نقي. انا اللهم بارك الموتور راه نقي، الرونجوات تبارك الله نقيين، الضرب راه ما كاينش. capot ديالها راه d'origine. اللي بغى يقضي الغرض مرحبا، ندوزو مع التجارة كما العادة، يجيب فليساتو ويقلب مع راسو، يمشي la visite ديالو، يدوز الطوموبيله ديالو، ونتمنى الله التيسير. وما تنساوش تدعموا القناة ديالكم، واللي خاصها شي بياسه مرحبا تواصل معنا ونعطيو المعلومات ويقضي الغرض ديالو ان شاء الله. مرحبا بكم في القناة ديالكم يوسف اوتو ماروك، like partage، واللي ما تابونا يتابونا، ومرحبا بكم.